السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أصدقائي الأعزاء في هذا الفيديو الجديد. هنالك بعض الأسئلة التي طرحت أثناء الدخول إلى الموقع الخاص بالتسجيلات الجامعية الأولية، كأن يقال لك: نسيت رمزي الشخصي، ماذا علي أن أفعل؟ الجواب: استعمل رقم التسجيل الوارد ضمن شهادة البكالوريا. مثال: إذا كان رقمك كذا فضعه، يعني رقم التسجيل تاع البكالوريا عادي. رمزك الشخصي هو الرقم الموجود على اليمين أسفل شهادة نجاحك في البكالوريا، شهادة البكالوريا. سؤال آخر يقول لك: لا أستطيع الدخول برمزي الشخصي الموجود في شهادة نجاحي في كشف النقاط. الجواب هو: تأكد جيدا من خانة الحروف لرمزك الشخصي، إن كانت ماجيسكيل ولا مينيسكيل، حروف كبيرة أو صغيرة. إذا كانت الحروف كبيرة في كشف النقاط نتاعك لابد عليك أن تكتبها كبيرة في جهاز الكمبيوتر، وإن كان الحرف صغير فعليك أن تكتبه صغير. ومن الأحسن عليك تدوين الرمز الشخصي الخاص بك في الكمبيوتر لوحده، حروف الكبيرة كبيرة والصغيرة صغيرة، وعندما تتأكد تقوم بعملية نسخ وتلصق الرمز مباشرة في الموقع الخاص بالتسجيلات الجامعية. سؤال آخر يقال لك: أريد الحصول على مزيد من المعلومات فيما يتعلق بالأقسام التحضيرية، خاصة عدد المقاعد البيداغوجية المخصص لهذه الأقسام. الجواب: المعلومة موجودة في المنشور الوزاري، رابطه في أول تعليق أسفل هذا الفيديو. سؤال آخر يقول لك: هل يمكننا التسجيل بشهادة البكالوريا للسنة الفارطة؟ طبعا هذه المعلومة موجودة في المنشور الوزاري. يمكنك التسجيل بالبكالوريا نتاع السنة الماضية، ولكن ليس عن طريق الموقع اللي هو أورينتاسيون، وإنما عن طريق تقديم طلب لكلية من الكليات ضمن بطاقة الرغبات اللي حملتها العام اللي فات ولا اللي قبله يعني. سؤال آخر قد يطرح كذلك: أنا جامعي أود تغيير التخصص والمؤسسة الجامعية لسنة 2020-2021. الجواب: تقرب من المركز الجامعي الأقرب منك واطرح على المسؤولين هذه المشكلة. طبعا فترة التغييرات أو فترة تغيير التخصص لن تكون عبر الانترنت، وإنما تكون مباشرة من خلال الكليات على مستوى الجامعات تاعكم. سؤال: أريد تغيير خياراتي، ماذا علي أن أفعل؟ الجواب: خلال مرحلة التأكيد يمكنك تحديث خياراتك، خيارات قبولك خلال 24 ساعة. طبعا بعد ما تنتهي الفترة هذه تقدر تبدلها، وإذا درت رغبات اليوم رتبتهم من 1 حتى 6 ولا من 1 حتى 10، وفي الغد تعين لك تبدل الترتيب نتاعهم، عادي تدخل الموقع وتخير وتتبع نفس الخطوات وكأنك تسجل لأول مرة. إذا كانت عندكم أسئلة أخرى حطوها لنا في تعليقات أسفل هذا الفيديو. إذا المشكلة اللي راهي عندكم خوتي اللي ما قدرتوش تدخلوا هي الحروف الكبيرة، حروف الصغيرة. في الكمبيوتر تاعك تشوف العلامة نتاع الكادنا، تكليك عليها يولوا الحروف كبيرة وتكتب الحرف الكبير، ثم إذا كانت الحروف صغيرة تغلق فقط المفتاح نتاع الكادنا باش تولي الحروف عادي صغيرة في جهاز الكمبيوتر الخاص بك. وهي من الأحسن تكتب الحروف في الكمبيوتر ولا في الفيسبوك تاعكم، بعد دير لها كوبي وتنسخها وتحطها في موقع أورينتاسيون اللي هو كما راكم تشوفوا أيها الأبطال. هذا هو الموقع اللي رانا فيه، موقع أورينتاسيون. نكليك عليه فقط يفتح لنا هذه الصفحة، نختار اللغة، ثم نكتب هنا رقم التسجيل تاع البكالوريا، وهنا الرقم السري. طبعا إذا كان مثلا نحوس أنا نكتب حرف صغير هكذا، وإذا نحوس نكتب الحرف اللي بعده كبير نضغط فقط على الكادنا ثم نكتب الحرف يولي كبير بشكل عادي هكذا، هاي حروف كبيرة. إذا حويت نكتب حروف صغيرة نغلق فقط الكادنا ونكتب الحرف بشكل عادي، ترجع الحروف صغيرة. هذا مكان خوتي. إذا كانت عندكم أسئلة حطوها في التعليقات أسفل هذا الفيديو. سلام الله عليكم.